بسم الله ووضعنا الذي أنفذ ورفعنا ألم نشرح لك صدرك ورفعنا ورفعنا لك ذكرك ما شاء الله. وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمنت بالله صلى الله